كان وزن الطفل قبل الحرب 12 كيلو. خلال شهرين بالحرب هدول صار وزنه 6 كيلو، ويوم عن يوم تزداد حالته سوء، ويعني الله يستر من الرجال. الطفل غسان العطري. أنا إجيت أنا عنده نقص في المناعة من قلة التغذية اللي فترة الحمل لقتش تتغذى فيه، ويعني فيش حليب بالمرة في القطاع. يعني إجيت أنا بالعافية أخذت نتفة حليب من المستشفى هاي. احنا في الآونة الأخيرة استقبلنا حالات جفاف حادة جدا وسوء تغذية، كذلك استقبلنا أطفال يعانون من مشاكل في الجهاز التنفسي بسبب مراكز كانوا يمكثون في مراكز اللواء التي تفتقر لكل أنواع ومكافحة العدوى.